صدقوني هيج منظر يفتح النفس. اليوم انا يم مطعم طماطة، اجيت حتى اجرب الاجنحة والدجاج المشوية على الفحم. شوفوا لها هاي الدجاجة الكاملة المشوية على الفحم مع ماعون تمن سعرها 12,000. وبالنسبة للتتبيلة مال الدجاج والأجنحة اللي اشتغلوها ولا غلطة. أحلى شيء بهذا المطعم يخبز لكم الخبز الحار أول بأول. وهسه تعالوا نجهز هاي الصينية ام العراوي. اول شيء يضيف التمن الاحمر، وبعدها يوزع الاجنحة على الصينية، وبعدها يضيف النصين دجاج على هاي الصينية، واخر شيء يضيف لمساته الاخيرة حتى تطلع لنا هاي التحفة الفنية. هاي الصينية تحتوي على تمن زائد نصين دجاج، بالاضافة الى نفر اجنحة مشوي على الفحم والمقبلات اللي تشوفوها قدامكم. سعر هاي الصينية 24,000، تكفي من 4 اشخاص الى